الله، مرحبا بكم معنا، ان شاء الله قاع تكونوا بخير يا رب. اليوم باذن الله ديتكم جولة المحل تاع مستلزمات الحلويات نتاع علاء هنا عندنا في عين تموشنت. هذا المحل كبير ما شاء الله، فيه كلش les modèles، الحاجة اللي تطلبي عليها تلقيها، سواء صوالح الكاطو ولا تكون عندك حفلة ولا تكون عندك زفاف ولا عنده، اللهم بارك ما شاء الله. كيما هادو منها ولا les moules تاع سيليكون يخدموا بهم la pâte d'amande، عجينه اللوز ولا عجينه السكر. هاولا الاشكال ما شاء الله تاع الورده، les papillons، l'alphabet، هاو الاشكال ما شاء الله كل شيء كما كنتو تشوفوا. هذا المحل جاي عندنا في عين تموشنت في البلاد. هذا يعتبر اكبر محل مستلزمات الحلويات هنا عندنا في تموشنت. هاهم الانواع هادو تاع l'alphabet en français، هادو تاع les silicones. نخليكم تشوفوا les modèles، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الجولة في المحل. هادو les moules، les tartelettes و les moules تاع الالومنيوم، هادو les moules silicone. يا ما شاء الله النوع اللي تحوسي عليه ولا الموديل اللي تبغيه تلقيه، اللهم بارك. من كثرة الانواع بزاف حتى تتلف لك.